السلام عليكم دراري البنات الحاج الحاجه جدي جداتي بابا ماما خالتي عمتو عمي طونطون طاتي فيس صاحبي شيري تاتا حبيبي حبيبه زبيدك بيدك كاملين بكم. اشنو قال هاد السيد هدايا بان لونغاج بواحد الكلام اللي هو ساهل؟ قال من سالا وهاد السيد راه كان في الشينوا وكان شاف الحالات الاولى اللي تقاسوا بهاد الفيروس هذا، قال بان احسن وسيله هو انك تستعمل الوقايه. علاش؟ جوج الحوايج، حيتاش حنايا الناس ما عندناش اون ايمونيتي، مناعه ضد هذا الفيروس ما كايناش، والثاني حاجه حيتاش ما كاينش الفاكسان. داكور، شكون هو هذا الفيروس هذايا؟ غابيدمون نقدموا لكم نهضر لكم عليه، حيتاش الفيروسات كائنات حيه كيعيشوا معانا ياك، عنده عائله تا هو الكورونا فيريدي. انت تشوف عائلته تقول لك الكورونا فيريدي، تبقى غادي كتلقى الفيروس ديال كوفيد 19 اللي عاد سماوه. داكوغ، هو نورمالمون الخزان ديالو عند الحيوانات عند الخفافيش. قالوا بان ترانسميسيون ما بين الحيوانات كانت كدار، واحد قضيه داز الناس كيفاش قالوا ليبوتيز بان كاين البونغولان، واحد الحيوان كيتقصى بزاف. سيروا شوفوا كيفاش داير، اون نو جوج با، حنا تنقصيو حنا تنقصيو البوبوج وما تيقصيو البونغولان بصحه والراحه. بغيف داز الناس مشينا درنا اختبارات وشفنا هذا الفيروس هذا داخل تحت المجهر كيفاش داير جاب الله. هذا الفيروس هذايا اللي سميتو كورونا فيروس عنده اون كورون، واحد التاج داير به بحال تقول لابس واحد الفيستا. هاد الفيستا هادي هي نقطة الضعف ديالو. علاش نقطة الضعف ديالو هاد الفيروس هدايا؟ حيتاش نعم سيدي نعم لا هاد الفيروس بداك لا كورون ديالو من كيتلاقى مع لو سافون، كيتلاقى مع لي سوليوشن انتيسيبتيك تنقدروا نهدموه دغيا والفيروس ملي كيتهدم وما تبقاش لا كورون ديالو تيولي ضعيف. ملي تيولي ضعيف تيمشي بحالو. تري بيان. كيفاش كيدوز هاد الفيروس هدايا؟ ساهله، جوج ديال الحالات كيدوز لك، اما بالهوا بالهضره بالبزاق، عطستيك حبتي غوتي كشكشتي تعصبتي، حنا راك عارفين عندنا شي عطسات في البلاد لا حول ولا قوه الا بالله. بغاف. ولا كيدوز لو ماني بورتاج، يعني باليديدات. هاد اليديدات هادو شفتهم كيفاش دايرين، اما تجيب الحاجه الزوينه اما تجيب بها الحاجه الخايبه. داكور، يعني الحالات باش اننا نحاربوا هاد الفيروس سهله، باش انك تحمي راسك الا كنتي غادي تعطس ولا كنتي غادي تهضر تخلي اون ديستونس ديال مترو حتى 2 متر على حسب الناس اللي قدامك. حيت ما عرفتش الناس اللي قدامك واش مقيوس ولا مبقاوش بالفيروس. فهمتي؟ لازم نديرو وقايه. داكور. ثاني حاجه بالنسبه لهادشي اللي عطستي، عطس اخويا هنايا، عطس لي اخويا في وجهي. كاين شي بلاد عنده اللعب خايب تيجي يعطس لك تقول لك اسمح لي لا، ولا بالنسبه لليديدات غسل لي اليديدات. قالوا هاد الناس هادو بان في اليديدات لقاو بان الناس كينساو 2 ديال البلايص. هاد لي بور كوبيتو، علاش هاد الهضره ما سميتو لوس كوبيتال، هاد لي بور تتنساوهم. داكوغ، هاد لي بور هادو وكتنساو هاد البلايص هادو. هادشي اللي قال. ولي زطاف هما بسبعه، كاينين فيديوهات سيروا شوفوا شنو فيديوهات باش نوصلوا بها بيدينا. بالنسبه للبنات والدراري قالوا نعم سيدي واحد الحاجه واحده اخرى، بان ملي تبغي تغسل يديك وباش تبغي تاخذ وقايه حيدوا لي اخويا الدبالاج، وحيدوا لي دابا انا الخواتم، وحيدوا لي داك الكورميطات، وحيدوا لي اخويا انا داك ترى بنادم ولا تيضرب خاتم هنا وخاتم هنا وتضرب خاتم هنا وكتضرب الخاتم هنا وكدير خاتم هنا وكدير خاتم هنا. وي شيك وهادشي كامل خواتم. حيد عليا هادشي هذايا. ثاني حاجه الضفار، قطع لي الضفار. قطعوا لي الضفار، ما كاينش الضفار يكونوا نقيين مصايبين متكتكين محضين. الضفار كاين البلاد اللي كيقولوا كيزيدوا الضفار، تعرف تلقى ضفره قد هكا. حيد الضفار. وحاجه مهمه الصباغه، لو فيغني حتى هو يقدر لو فيروس يمشي يلصق لك تما بحال دايره لو فيغني، الحمايه الصفر الصرير الخضيضر الليموني بنفسجي تاتا حيد لي الناتورال اولد عمي. كلشي دابا يا الضفارات ديالهم ناتورال. علاش؟ باش لو فيروس ما يعيش معاك في واحد لو ميليو اديكوا. داكوغ. شنو هي اديكوا؟ يعني ملائم. اليدين مهمين اننا نغسلوهم، حيتاش اليدين خصكم تعرفوا بان تيكونوا حاملين، هما اصلا حاملين واحد البكتيريات وحاملين معنا واحد الكائنات حيه اللي هما نورمالمون كيقدروا كاع يحميونا، هما عايشين معنا ولكن ما يضرونا ما والو. خير دليل على ذلك ملي كتجرح في اليدات ديالك ولا تجرحتي في اي بلاصه في الجسم ديالك، منين ما كداوهاش مزيان ديك البكتيريا كتمشي كتدخل لك وتقدر تعفن لك الجرحه. علاه كناخذوا لي زونتيبيوتيك مزيان. دابا كاينين سكون ابيل لا فلور ترانزيتوار، هذا اذا تتكون جالس ما بيك معلي تتقيس هذا الفيروس هذا كتقيسو
تيكون عندك في اليديدات ديالك، وهاد اليديدات ديالك فين كديرهم؟ انت كديرهم في يديك، كديرهم في عينيك، تقدر ديرهم في ودنيك، تقدر ديرهم في لي ميكوز كيدوزو. راه ماشي غير الفم، راه تقدر العين تا هو يقدر يدوز لك، حتى العين حتى تقدر دوز لك. تري بيان. ثاني حاجه، الناس تيقول لك واه سيدي ما بقى ليناش حنايا سميتو لونتيسيبتيك، اسيدي حنا ما بقى لنا الصابون البلدي تستعملو حتى هو ما بقالكش. اوكي، عندك جوج ديال الحوايج واحد اخرين تقدر تستعملهم. شنو هما؟ اولا جافيل تقدر تستعملو، ولكن ماشي هكا قاطع، لا. جافيل كتشدو كديلويه، يعني انك كتفزقو، انك كتخلطو مع الماء. شحال شحال المقياس؟ شنو هو؟ كاس واحد ديال جافيل ياك، و5 بحالو عامرين بالماء، خلطو مزيان وتقدر انك تستعملو حتى هو تيقتل الفيروس. جافيل تيقتل الفيروس. ثاني حاجه شنو هي؟ هو الخل تيتستعمل حتى هو باش انه يقدر يقتل لك الفيروس اللي يديداتك. ما تقوليش الخل ما كاينش، راكو درتو لي كورس، عمرتو الثلاجه، خللتوها، استعمل ليا الخل وبخير. غتبقى فيك شويه ريحه ديال الخل، ولكن هانيه غتحمي راسك من الفيروس، تحمي راسك حتى من الناموس. صامارش يلا طحن. نسبة انتشار هاد الفيروس في العالم والبلدان اللي مقيوسين، اكثر مقيوسين في البلاد، ونسبة الوفيات. الوغ البلدان اللي مقيوسين في هاد العالم هدايا، اولا عارفين الشينوا، تابعنا الطاليان، اسبانيا، ايران، المانيا، زطازن، فرنسا، كوريا دي السود، سويسرا، الانجليز، البيبا والبلجيكا. ولكن الموت فين طالع اكثر نسبة الوفيات؟ في الطاليان. اجي هي الشينوا، ايران، اسبانيا، فرنسا، ستازن، الانجليز، كوريا دي السود، البيبا، المانيا، سويسرا، بلجيكا، اليابان. الطاليان ما سمعوش في الاول، فهمتيني، ما خداوش الاحتياطات ديالهم، ما فهمتي راسهم قاص، حتى توبين توتيتي، فهمتيني، سون شالوغو تاهما بحالنا ميديتيرانيان، عزيز عليهم الخروج، السلام، الحباب، الصبليون تا هما، الصبليون ما كاين غير الخروج والتكاثر والتساراو ويتسالموا ويتباوسوا وياكلوا والمشاكل. والمغرب كي داير فهادشي؟ المغرب راه خطير فهادشي هذا ديال البوسان والتعناق والحباب وتجلس والطلاقه وتجلس وتقرق بالناب وتهضر، والله تشرب كاس ديال اتاي، اجي والله تشرب من عنده من كاسو، يعطيك كاسو، ولا شربتيش من عنده يتقلق عليك وتسلم عليه، راه بعاد البوسات. ودابا بنادم قال لك الا ما سلمتيش عليه بالوجه، ودابا كاين قال لك هو بالنسبه له اشاعه ديال كورونا، يتقلق عليك، يقول لك انت والله ما راجل بالله. كاين كاع اللي بغي كاع يضربك. راه مشكله. حنايا البلاد ديالنا عزيز علينا التعناق وعزيز علينا لوسبيتاليتي مزيان، ولكن ماشي دابا. كل واحد يخلي فمو عنده. دابا حاليا علاه حنا دابا تناخذوا هاد الاحتياطات هادو؟ علاه؟ حيت حنا بلاد تنتعايشوا بسميتو هكا حنا حنان، حنايا حنا عندنا فائض الحنان، ولكن ماشي دابا. هاد الحنان ان شاء الله غادي نديروه منين ندوزو هادشي هذا كامل بينا، حيت الفيروس غادي يدوز، ما غاديش يبقى. فهمتوا؟ ما غاديش يبقى الفيروس، ولكن غير خصنا حنا نبقاو. فهمتوا؟ الدواء ولا الحاجه اللي هي مهمه جدا، سي سكون ابل لا ليتاليتي، c'est-à-dire le risque d'entraîner la mort. Le risque que ce virus peut entraîner la mort، يعني احتمال باش ان هذا الفيروس يقدر يشكل الموت، يعني باش يعطينا نسبه وفيات طالعه. علاش كيتركز هذا الاحتمال؟ على 3 ديال الحوايج. اولا تيتركز على لاج دو لا بوبولاسيون، العمر ديال داك الناس اللي ساكنين. كل ما كان العمر طالع بزاف، كل ما الناس يقدروا يشكلوا، كل ما احتمال طالع. تري بيان. دو على لو دوغري دو كونسيونس ديال لا بوبولاسيون، النسبه د الوعي ديال المجتمع. بحال دابا لاشين هي في لا كولتور ديالها كيعيشوا بدي ماسك، tu vois. D'autres pays ils sont draconiens, d'autres pays ils sont éduqués, assidus، وما فهمتيني من صغرهم مربين على انهم يسمعوا الهضره، مربين على انهم يتبعوا الكلام، عايشين في هادشي من صغرهم. داكور. حنا علاش خايفين في البلاد ديالنا؟ حيت حنا مازال في البلاد ديالنا بنادم ما واعيش. هذا خطير جدا، سي تري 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 دونجورو. علاش؟ حيت اللي ما واعيش كيتيق الهضره دغيا دغيا. ناض واحد ولا ناض وحده قالت لهم كورونا ما كايناش، راه يقدر 50% د المغاربه يقول لك راه خونا راه اختنا راه قالت كورونا ما كايناش، ما كايناش.
غادي يتسالموا ويتباوسوا ويتعارقوا ويديروا الناس يديروا لنا المشاكل. صافي با دير كو هنايا ما كاينش بنادم تا هو يقدر يقول القضيه هادي. كيقولها بنادم، كاين دي فيديو تيقول لك واش مون فو لو كورونا نيكزيست بو، تيمشي تيخرج يبدا يحس لك في البارة يس. ولكن يشوفوا الناس من البعيد غادي يقولوا هذاك حنا كيخربق، حيت لا بوبولاسيون جينيرال عارفين بان لو كورونا اكزيست، واعيين ها الخطر فين كيتشكل. تري بيان. ثالث حاجه باش ان الاحتمال الفيروس يدوز ولا ما يدوش، فباش الاحتمال ان الفيروس يشكلنا لا مور بلوتو، هو لو نيفو سانيتير في البلاد، يعني المستوى ديال الصحه اللي كاينه في البلاد. الوغ انا من تبات شنو طاري في المغرب ومين هضرت مع الاصدقاء ديالي ولا كوليك ديالي اللي كاينين في البلاد، راه البلاد راه من نيميرو 1 حتى الناس كاملين اللي جايين، وزارة الصحة، لي زيبيديميولوجيست، اللي سميتهم لي زانفيرميي، الناس لا سيكوريتي، الناس اللي كيديروا النظافة، السبيطارات، الناس كاملة موبيليزي. عرفتي ممكنش تصوروا بان الخدمة اش 24 خدامين الناس باش يحميونا حنا ويحميوكم نتوما كلشي. ودوك نتوما الا ما بغيتوش تسمعوا الهضره ديالنا مشكله غادي تطرا في البلاد، حيت لو نيفو دو سونتي اللي عندنا في البلاد il est bon, mais il est pas bon, le niveau en termes de compétences personnelles, mais on n'a pas encore les bonnes structures. كتبوش على راسنا ما عندناش لي ستركتور qu'il faut باش اننا نستقبلوا لي بغاز اوفير هاد المرض هدايا. اصلا في العالم كامل ما يمكنلكش توصل انك تقدر تجيري كاع المرضى كاملين، سي بور سا كاينين الوفيات، سي بور سا الناس كيموتوا. دونك حنا اش كنديروا دابا؟ كنحاولوا نديروا الوقايه باش ما نشارجيوش السبيطارات ديالنا من غادي تضرب الموجه، حيت الا مشات تشارجاو غادي نوليو جالسين عندنا مثلا 10 ديال المرض، 10 ديال سميتو ديال الليلي، او جوك 12 المريض، جوج ما يدوزوش، غتولي تعزل، غتولي تختار. دونك حنا ما بغيناش نوصلوا لهذا الشيء هذا كامل. تري بيان. حاجه واحده اخرى، نصيحه، اخر نصيحه، حاليا المغرب مازال في لافاز 1 في المرحله الاولى. مزيان، حنا راه خدينا الوقايه وخدينا الاحتياطات ديالنا من الاول، راه سي اون تري بون شوز. راه لو سور اي اونتر فو مان، بان ان شاء الله الا قدرنا وخرجنا بنتيجه ايجابيه راكم نتوما اللي درتوها. اخر حاجه خصكم تعرفوا بان دابا حاليا المغرب خدا الاحتياطات ديالو فريمون بريكوسيمون من قبل، سي تري بيان. دابا مازال حاليا وني في لافاز 1، غادي ندوزو لافاز 2. عليها دابا البلاد واخده لي ميزور دراكونيان، غادي يبداو يزيروا القضيه شويه في البلاد. بنادم راه ما غاديش يبدا يقدر يخرج، بنادم خصو يبقى في دارو، يقدر يدخلك بزز لدارك لمصلحتك. على كتشوفوا بنادم كيدور وتيغوات وتيقول لكم بقاو في ديوركم على ود مصلحتكم، ولكن الا مشينا تدوزنا هادشي هذا كامل سا سخا فريمون غراس ا فو، وحق الله، حيتاش الوسيله الوحيده هو انكم تجلسوا في ديوركم وما يبقاش لو كونتاكت ما بين الناس. ولا قصحنا ريوسنا سبانيول طاليان، دونك نجلسوا في ديورنا، وديك الساعه ملي غادي يدوز هادشي دا كامل راك البوسان والخروج والشطيح والعراسات واللي حبيتو والله يجعلك شد بشر عاد تيبوسو هنا كلشي ديالك، حتى نكونوا ديك الساعه اون ميريتي. ديك الساعه غادي نبقاو عايشين وفرحانين، والبلاد ديالنا ان شاء الله غادي تكون في امان. اخر حاجه لي نيميرو فيغ اللي كاينين اللي خصكم تعيطوا فيهم، عيطوا باش تقولوا لنا الوضعيه ديال الصحه ديالكم. ما تعيطولناش راه عرفتي لي زابيل، عرفتي راه ما يمكنش، راه 60% ديال لي زابيل سي دو نيمبورط كوا. كاين بشر قال لك اللي تعيط غير باش يعرف واش لانين كدوز ولا ما كدوش. تيت الو وي خدامين صافي تبارك الله عليكم يلا تهلا. راه بنادم فاتيكير صار 24 هو خدام، راه كاين دي زيكيب 24 بنادم تعيط تيقول لك انا يا خونا اللي مخدمني ما عطانيش كونجي. عيطوا لنا للصحيحه ديالكم باش نقدروا نعاونوكم، حتى حنا راه كنعياو. ونبغي نسالي ونقول تحيه لكاع الناس اللي سهرانين على هادشي، اطباء، ممرضين، عساسه، لي فام دو ميناج، الناس ديال السيكوريتي، لو ستاف باراميديكال كامل، السبيطارات، وزاره الصحه، وزاره الداخليه، كاع الناس اللي خدامين من الفوق حتى لتحت. راه سي ان ترافاي كولوسال. راه البلاد ديالنا هنا فين غادي تبان واش عزيز عليك بلادك ولا عزيز عليك بلادك. اما باش تبقى تشد لي انا تقول لي كورونا، ترى كورونا لا ما كاين كورونا بالله، ترى كورونا هو بنادم. بنادم يجي يقول لك الهضره هذه، يقول لك جيب لي بشر، جيب لي كورونا قدامي، انا والله ما يقول لك كورونا. لا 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 لا. وشوف بلو كلير
que ça, tu meurs. أنا اللهم إني قد بلغت. أنا اللهم إني قد بلغت. جو سخي توجور لا باش ندوز لكم المعلومات اللي غادي تكون سهلة وبوسيلة اللي هي سهلة اللي تقدروا تستوعبوها. وسمعونا وتبعوا الكلام. تيتي ميمي فوفولا دودو بحال الدراري الصغار. يلا نيني يا مومو، يلا سيرت ناس، يلا بابا. واخر حاجه بغيت نقول لكم هو انه الغيره على بلادي والحب ديال ولاد بلادي وبنات بلادي وديال كاع الناس اللي كاينين تماك وقلبهم زوين، حيت بلادنا زوينه اللي كتجعلني اليوم انني نهضر معكم وندوي معكم ونوصل لكم هادشي هذا كامل، حيت بلاد زوينه خاص بنادم ينوض يخدم ويترجل